السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. شاهدوا ماذا قال هذا الفلسطيني عن الجزائريين. تابعوا معنا هذا الفيديو. ترى يا جماعة الخير، يا جماعة الخير، احذروا احذروا من الجزائري والجزائريين. انت يا جزائري تعال هون، تعال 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 تعال، تعال. حط وجهك بوجهي هيك. انا الفلسطيني. ترى اسمعوا يا ناس، احذروا من الجزائري. ترى الجزائري حبيبه غالي، الجزائري يحب فلسطين حب مش طبيعي. احذروا من هذا الجزائري وعاطفته الجياشة، ترى هذا صادق في حبه. وعلى فكرة يقول لك مثل جميل جدا بالجزائر: انصر فلسطين ظالمة أو مظلومة. والله حيا الله أصلكم يا الجزائريين. انتوا ترى على فكرة انتوا ريحانة هذه الدنيا. وأقول لكم شغلة مش مجاملة ولا مدح، احذروا من الجزائري، ترى حبه للفلسطينيين حب من الصميم. والله حي الله أصلكم يا أحباب الله يا جزائريين. وبالمناسبة شوفوا الفرحة من الجزائر إلى كندا، شوفوا شو وصلنا، شوفوا شو وصلنا، شوفوا تمر الجزائر، شايفين علم الجزائر، شايفين؟ والله آية من آيات الله سبحانه وتعالى، ناكل تمر الجزائر في نص هالليل من كندا، هنا جاي من الجزائر. بس انتم قلوبكم اطيب والذ من هذا التمر الجزائري اللذيذ جدا. اكثروا من الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. ترى اوعى تفكر انك انت بس بتحبنا يا جزائري، احنا بنموت فيك وبنحبكم يا جزائريين.